Bonne impression هنايا في دكانه، و ارتساماتكم وانتم كتشاركوا في هذه المناسبة في مهرجان الجوهره. شوف، انا جد سعيد جدا بحضوري في هذا المهرجان اللي كنعتبره من الاحلام ديالي وتحققت اليوم، انني غنيت حدا جمهور اللي كبرت معاه من صغري وانا كنخيم في الحوزيه في سيدي بوزيد، العائلة ديالي من دكاله، يعني انا كنحماق على هذه الارض. اليوم غنيت فيها فرحان وبانت عليا انني فرحان والجمهور تجاوب معايا. شكرا لكم حيت جيتوا، وشكرا حيت المتابعة ديالكم، وهذه غير البداية، ان شاء الله مازال حفلات احسن ان شاء الله. جديد سي حاتم. جديد حاتم عمور، يلاه نزلت اغنية وهو فنان قطري فهد الكبيسي سميتها درتي عليتي، اللي كتحقق نجاح كبير الحمد لله في الخليج وفي المغرب العربي. كاين واحد الجديد ان شاء الله مع اليكس ميكا فنان عالمي، قريبا ان شاء الله يشوفوه في اليوتيوب وفي القنوات الفضائية العالمية ان شاء الله. سي حاتم، كاين شي جولات خارج ارض الوطن؟ الحمد لله كان عندي جولات قبل في تونس وفي الجزائر، الحمد لله دابا بديت الجولة ديالي في المغرب، عندي جوهره، عندي festival الحسيمه، عندي مهرجان في الفنيدق، وكتبعهم مجموعة حفلات في ايطاليا وفي باريس، وان شاء الله نخبركم بالجديد الى كان.